بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات كورس أركباي. الفيديو اللي فات حملنا الملفات، وقبل ما نبدأ هي ديت الملفات بعد ما استخرجناهم من الضغط وحطيتهم كلهم على بعضهم. تمام. في الفيديو ده إن شاء الله هنعمله. احنا قلنا في فيديو سابق إن أنا ممكن أشتغل بIDE وممكن اشتغل بايقونة البايثون هنا. ان شاء الله في الفيديو ده هنشتغلوا بيها، وفي الفيديو الجاي هنشتغلوا بالاي دي اي، هنعملوا نفس الشغل بس اي دي اي. هنيجوا بس هنا نحطوا الداتا اللي عندنا. هنحطوا مثلا الكونتريز. تمام. وهقول له حاجة معينة كده، عاوز اعمل عملية يعني من ايقونة البايثون. هنيجي نعمل هنا في البحث، هنقول له انا عاوز جيت اللي هي اداة الجيت كاونت. ونفتح ايقونة البايثون. تمام. الجيت كاونت اهي، لو انا اتكيت عليها هتفتح لي الاداة، صح؟ انا عاوز اشتغل بالبرمجة، فانا ممكن بعمل ايه؟ باخد دي بسحبها جوه هنا، بيديلي هنا ايه؟ لو سحبتها بيديلي كود البايثون بتاعها. تمام. كود البايثون. طيب هي دي الجيت كاونت، ماشي. ايه هو بقى الشيب فايل اللي انا هشتغل بيه؟ هو كمان مديهولي اهو كمان. تمام. طيب ادي الجيت كاونت واديته الايه؟ الشيب فايل. انتر. هنشوف هيطلع لي ايه. هيطلع لي العناصر بتاعه الشيب فايل ده، اللي هم هيكونوا 255 عنصر. ماشي. ادي اهو 255 عنصر. طب تعالى نشوفه هنا، هم فعلا 255. open attribute، بادئ من صفر وانتهى عند 254. يعني كام؟ من 1 ل 254 والصفر، يعني 255 عنصر بالظبط. طيب مثال تاني، هنقول له هنا اعمل لي مثلا select، جيب لي كده اداة السلكت، select analysis، برضو هسحبها. ادي select analysis. طيب انا عاوز 3 حاجات اهو، قايل لي اهو عاوز الانفيتشر والاوت فيتشر كلاس والوير. طيب اول حاجه فين الانفيتشر بتاعتي؟ هو الشيب فايل ده وكوما. الاوت فيتشر انا عاوزه مثلا يعمل سيلكت على ايه؟ او قبل ما يعمل سيلكت على ايه، هي الاسم اللي الحاجه اللي انا هعمل لها سيلكت دي هتطلع باسم ايه؟ وليكن انا عاوزها مثلا تكون باسم انديا. تمام. طيب ادي الاسم. تالت حاجه هنا الوير بقى، اللي هو ايه؟ اللي هو هيكون زي الاس كيو ال بتاعت الاداه، اللي هو نيم بشكل كابيتال كده بيساوي و كوتيشن سنجل كده، وتكون ايه هي اللي انا عاوزها بالظبط؟ اللي هي دولة الهند، انديا. بس اقفل الاقواس، هنشوف هيقول لي ايه. هو كده عمل لي ايه؟ كده خرجها لي اهو، لسه بيعمل سيلكت. طيب ادي خلصها وخرجها هنا كمان اهي، خرجها معايا اهي. طيب بيقول لك اتحفظت فين؟ اتحفظت في الديفولت دوت جي دي بي. طيب لو ملاحظين هنغير بس لونها عشان تتميز اهي، الهند. سيلكت بالبرمجة ان شاء الله
في الفيديو الجاي هنشتغله سيلكت برضو، ولكن بالاي دي اي. طب ايه الفرق بين ان انا اشتغل هنا في ايقونة البايثون ونشتغل بالاي دي اي؟ الفرق بينهم ان انا هنا في البرمجة مش هحتاج اربط البايثون دي بالشيب فايل ده، لان اصلا كده كده هي جوه البرنامج. لكن في الاي دي اي هضطر اربطهم، نقول له ان انا هعمله هنا في البرمجة، اعمل فيه ايه؟ وصله بالشيب فايل ده. ازاي نربطهم ده هنعرفه في الفيديو الجاي. طيب امتى اشتغل بالبايثون دي وامتى اشتغل بالاي دي اي؟ البايثون هنا تفضل ان انا اشتغل بيها في الحاجات الصغيره، هعمل سيلكت على حاجتين، هنعمل حاجه معينه، حاجه بسيطه. لكن في الشغل الكبير هعمل مشروع كامل بس بالبرمجه، طبعا هيوفر وقت كبير جدا وهنشوفوه ساعتها. هنشتغل بالاي دي اي. طيب نيجي هنا في الكتالوج ونفتح الجدابيز الديفولت، هنلاقي هنا في الانديا اهي، الانديا اتعمل لها شيب فايل، والشيب فايل اتحط هنا. تمام، عشان بنأكد بس الموضوع. ولو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والشير، ولو لسه ما عملتش اشتراك اعمل اشتراك في القناة، ودوس على زر الجرس عشان يوصلك اول باول. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.